السلام عليكم اخواني الكرام، بخصوص بطاقة نيومون وماوس واليت. شوفوا خوتي، بطاقة نيومون ما ديتوهاش فيها، درت لكم فيديو عليها، راهي تعطيكم 4 دولار على كل احالة، يعني راهي كيما مايفين وصادقة وتمدوا كل شيء. اي انسان يدخل برابط الاحاله تاعك راه يدي سارع وسجلوا قبل ما يتحبس. حتى ماوس واليت ثاني كيف كيف راهي تعطيك الاحاله تاعك. naviguez على رواحكم الخوا. هذا الفيديو راني نديره لكم، راني راح نخلي لكم رابط في عده بنوك الكترونية اوروبية ومن كل انحاء العالم، كاين اللي فعل فيها الباي بال، كاين فيها ماستر كارد، l'essentiel بنوك الكترونية. حاولوا ديروهم كامل باش خاطر اخرى ما تطيحوش en panne. ما تقوليش عندي فيف هذيك وفيف هذيك، خلينا من عقلياتك. اي بنك ما فيش اشتراك شهري وسنوي خويا العزيز ديرو وخليه على حسرة، غدوه طيح en panne تلقى الاخر. نخلي لكم في الوصف في الفيديو في اول تعليق رابط فيه جميع كل البنوك اللي ذكرتها لكم.